بنات، اللبسة متت عليها، تجنن. طبعا تصميم المصممة الكويتية اللي أموت عليها، نجوى الفضلي، I love you. كلش هواي حبيتها، فخمة. اليوم بنات أول جلسة للعيد، ويانا فنان مهم وشاعر مهم. بقية التفاصيل بعدين أقول. طبعا حتى نعوف لكم وياها مفاجأة. أكيد، والمرة تمام. الميك اب المبيضة وجهي. حبيبي. وشعر منو عندنا؟ همسة. هموسة. شوكولاتي. I love you. I love you too. شوفوا الأناقة، شوفوا الفخامة، شوفوا الجمال. اوه، شديت وجهك الحلو. اني كافي سندريلا، موتين. طالعة. اني اجي وياكم بالسنابات، اني إيه. اليوم حلوة طالعه. شوفوا الجمال. احد عيني. يمكيج وراك. شوفوا الحسن، عيني. خايفة جوزو جوزو، ترى احنا خايفة تكون المكياج نسائية. حصرا يمنا يعني. بس okay. إيه والله. إنه يعني صممت لي. خلص. You know؟ هي تحب اطلالتها من ايدي. كلش كلش. واليوم هموسه بدعتي. طبعا ها عندنا شعر. اطلالة، عندنا اطلالة بعد باكر. fantastic، اموت عليك هموسه. بعد عندنا باكر. بعد باكر. وعقبة حلقة أحلى من حلقة من ناحية الفساتين. ثلاث إطلالات إن شاء الله راح نغطي الشعر بيها. وال make up. love you. احبكم.